هي انتو هون وانت كمان هون. ايش العشاء؟ عشاء فلافل جاهز؟ فلافل على دوري هلا اليوم. بدكم حمو، بدكم بصل، بدكم توم، بدكم بقدونس وبدكم cilantro، cilantro بيكون ابن عمه للبقدونس وحاجة لعوة دخيلة. شوية baking soda، واحيانا جيبوا بهارات الفلافل خالصة جاهزة، ملح وبهار. لقوا الحمص، بعدك عم تاكل؟ بقدونس، بصل، توم، ملعقة baking soda، ملعقة بهار الفلافل، فرحة وملحة، أنا كلهم مع بعضهم. هيدي أهم شيء بالموضوع كرمال الفلافل يطلع قبها.